السلام عليكم خوتنا، هنا رانا في القرابات تحتها حدا البوسفور، قهوة تاع البوسفور. رانا عند سفيان ارزقي خونا. ما سفيان مرحبا بنا خويا. سيان الله يحفظك، سيان زين. دينا الحانوت خويا. خويا راه هنا كاين جديد خوتنا les militaires الله يبارك، راه كاين جديد، راه كاين les sacs à dos، كاين الله يبارك برا الفاليجات. كلش كاين، كلش كاين، كاين كل خير خوتي الله يبارك. يا الناس اللي تقرا، الناس اللي تفواياجي، الناس اللي تقرا، اللي تفواياجي، اللي يركب العسكر، les sacs، كاسكيطات، كاسكيطات. هاي الله يبارك راه كاين خويا، كاين ال première، كاين كيما تبغي، السومه اللي تبغيها خويا، وكاع الا ما عندكش خويا مرحبا بك خويا، غير يكونك راجل. نتحدى اي واحد يلقى كاسكيطات في بلعباس كيما اللي كاينين هنا. خويا هنا راه معروف سفيان. أيوة. بالتجارة نتاعه، هاد الناس راه معروفين ماشي غير درك في التجارة، وكي تلبس الكاسكيطه هايا خويا، هايا هايا هذه دعوه الخير خويا. وحده وحده هنا رجعها لبلاصتها. بصح رجعها جوج شو كيفي كاسكيطه انتوما هذه ما كاش. يا خويا، يا خويا اخر تيراس. الله يبارك، يا خويا الله يبارك. تبغي تدورها هاك ساهل خويا. خوتنا مرحبا بكم كاع اللي تجوا هنا، هنا رانا نجيبوا لكم غير الاناقة. دوك نوريهم مين بلاصة ثانية فردينو. هاد الريحة راك دايرها هذه gratuit، gratuit. يا les sacs الله يبارك. شوف transparent خويا ما شاء الله. شوف سرابي يقول لك كلمة، اخسر على روحك خويا، اخسر. اما هادو les sorties de bain خويا، les sorties de bain toutes les couleurs خويا، يا كلش كاين. هما les cabas يا الله يبارك، les casquettes. انا نبغي تاع les paras خويا، هاي les paras خويا. انا خويا هذا هو ال look تاعي خوتي. صوالحك فردينو. انا تجيب لي واحدة ديال المليار نختار هذه خويا. هذه يا خويا كلش كاين، باش تعرفوا بلي كاع كاسكيطات منا من عند سفيان. سفيان بلاصة وين فردينو؟ نعت لهم بلاصة وين. بلاصة هنا رانا هايا، نروح نوريها لك خويا الله يبارك. هايا هاو ال marché تاع القرابة منا، وها هو قهوة البوسفور، ها راها زوج تاع الحامي هنايا. خونا ولد خالتي لعبوا. هي دخله هنا. سفيان كاين الحانوت الاول والحانوت الزوج هنايا. مرحبا بكم، مرحبا بكم خوتنا. موتوا عليكم خوتي. هذا بوتيك سفيان ارزقي خوتي، مرحبا بكم، مرحبا بكم. ورانا هنا عند البزناز اخويا، اي حاجة تخصكم ماما les sacs انا تولي وسومه يعني ماشي. ايوا هذه كاين اللي تلقاها زايدة والله العظيم 20 30. يا راه داير لكم سومه هما les sacs. اما الله يبارك. اما هنايا مرحبا بكم خوتي، وراكم تلقوني هنا وكاع ما تلقونيش. هاد البوتيكا représentant فاردينو عند سفيان ارزقي. كاسكيطه والراس يطير خويا خليل خويا. تشوف الكاسكيطه. لا خليل هاكي خليل.